عايزة تربي رمضان، ربي الفترة دي، باقي شهرين على رمضان، هات الطيرة دي وبسم الله ما شاء الله هتبقى الحاجة عسل عسل عسل. ويلا بقى نشوف هنعمل ايه، ويلا تعالى معايا. قولي لي انهي سلالة او انهي نوع سلالة من الفراخ اربيها، اقولك الساسو. تعالي بقى نشوف الاوزان بتاعتي بقت ايه وحاجاتنا حلوة، وكومنت ولايك، ويلا بقى ندخل في الفيديو ونشوف هنعمل ايه. يا صباح الخير، يا صباح الرزق، صباح الفل عليكم احلى متابعين معايا. الاوزان الجميله دي بلد يا جماعه. ده اساسه بقى رمضان، فهنبدا بقى بالدوره ان شاء الله باذن الله. احنا بدانا بيها قبل كده، وده الحجم عمر 40 يوم، 40 ويومين، ده 40 ويومين. اللهم صل على النبي، تبارك الله. اوزان جميله جدا جدا، وحاجه تبارك الله عليها. في بيبيض يا جماعه، وبيقولوا ان هو بيبيض اساسه بيبقى جميل برضو، بس انا طالع معايا ندبح بصراحه، لاني يعني اوزانها حلوه، ولا حاجه فيها كيلو الا ربع الفرخه، فتبارك الله، الله تبارك الله. ممكن نخلي بقى ديك يكسر على البلدي عشان يديني بقى الجنات، بس ده انا ايه لو انا جبت الفجاسه بتاعتي. لو ما جبتهاش يبقى خلاص الحاجه يعني هتبقى كده. المهم بقى عشان بس مطولش معاكم في الفيديو، ده الفراخ اساسه اللي انا جايباها عمر يوم، وريتها معاكم، والاحجام بسم الله تبارك الله. الكاميرا مش مديها حقها يا جماعه. احجامه حلوه واوزانه والله جميله جدا جدا، لو في ميزان معايا، بس هو كان معايا مع الاسف. هبدا ان انا اجيبه ونشوف الاوزان بتاعتي احجامها ايه، والاوزان بتاعتي اخبارها ايه. ودي بقى ايه الفراخ اساسه يا جماعه، حشو، وممكن تنفع حشو والله، وممكن بتبقى جميله، وممكن تبقى يعني بتاع ده. تمام. حلو كلام، حلو كلام، تبارك الله. فانا دلوقتي خلاص طلبتهم على السطح اهو، بدات ان انا وسعت، بس اوسع لهم، وربنا يوسع على الكل ان شاء الله. طبعا انا مش شلتش منهم العلف ولا حاجه، انا ببدا ان انا احط رد واحط عليهم شويه علفه من فوق زي ما انتم شايفين معانا اهو. ليه؟ لان خلاص يا جماعه عايزه اللحم بتاعهم يبقى مسكر، ما يبقاش الشوربه بتاعتي كلها لحم. لا انا ما عايزاش كده، انا عايزه الشوربه بتاعتي تكون كأن شوربه بلدي. طيب ناس كتير بتقول لي طيب اللهم صل على سيدنا محمد، الاحسن الساسو ولا الابيض؟ الاساس يا جماعه مناعته اقوى من الابيض، الابيض ده فافي جدا، ما ينفعش ان انا اسيبه او من غير لمبه او الكلام ده. طب بحطه 10 ايام على اللمبه، وبعدين بجيب الفرخ معايا بطلعه فوق في السطح زي تربيه البلد بالظبط. مناعته قويه ومناعته جميله جدا جدا، وحاجته حلوه، وكل حاجه زي العسل. واللهم صل على سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام. شايفين الاوزان اهو، عشان بس ايه الكاميرا تدي حق الطيره. اهو تبارك الله، اللهم صل على النبي. اهو تبارك الله، اللهم صل على سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام. طبعا الاوزان باينه يا جماعه. وواحده بقى من المتابعين بتقول لي انا رب الساسو. يا حبيبتي رب الساسو، الساسو حلو جدا، وبيبقى بين ده وده 40 يوم بلدي عشان تاخد 2 كيلو ونص. انا جربته والله العظيم 2 كيلو ونص. اينما الساسو يا جماعه بيديكي 3 كيلو، والله ساعات الفرخه بتوصل معاكي 3 كيلو، ويبقى معاكي 70 يوم، حط عليهم 10 ايام، قولي 80 يوم. بس انا هسيبهم 20 يوم. تمام. وابدا ان انا ايه اخلص عليهم كده ونخلص، عشان بقى ايه اجيب تاني. طب رحت بقى بالمتابعين بتقولي لو انا جبت سيسو دلوقتي هيقضي، يعني هيجيب رمضان، ده هيجيب رمضان، فاضل شهرين على رمضان يا جماعة، 60 يوم هتاكلي بقى احلى فراخ حشو، وهتاكليها كده زي العسل زي الملبن كده، مش هيقولك لا يعني، تبارك الله. فيا رب كده ان شاء الله تكوني استفدنا من الفيديو. ورب الفراخ الساسو يا جماعة، دي تربيتي في الساسو ودي تجربتي فيه، وبسم الله تبارك الله. بيبيض يا جماعة على 4 شهور، 4 شهور ونص حاجة زي كده. يعني في ناس كتير عندنا في البلد فربوا الحاجة دي في بيت أهلي، فبيض يا جماعة، والبيضة بتاعته حمرا كده وحلوة، يعني زيها زي البلدي، أحلى كمان وأطعم من البلدي. فاللي تقولي طب احنا سلالة البلدي ولا سلالة الساسو؟ يا جماعة الساسو أنضف حاجة، أعلى في المناعة. انت دوري على حاجة تكون عالية معاك في المناعة. تمام. بياكل عصيد وتشيش وياكل كل حاجة، ما بياكلش علف وبس، لا اديله، اكليني اهو، اديله اي حاجة. والاوزان بتاعتي يا جماعة عشان بس في الشمس هو مش باين، اللهم صل على النبي.
حاجة تبارك الله. الكاميرا طبعا مش بتدي الحاجة حجمها، بتكون هي صغيرة وتكون هي كبيرة. تمام. يا رب كده ان شاء الله تكون احنا استفدنا من الفيديو. كومنت ولايك، وما تنسيش بقى في كومنت حلو ولايك من عندك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.